السلام عليكم. الناس اللي ما كيعرفوش يخدموا machine à laver table top، نوريكم. من بعد ما كون درتو الحوايج، كيكون عندها ال programme ديالها، ال système ديالها ساهل، وبطبيعة الحال راه كيكون l'installation ديالها هي كيكون ال branchement ديالها ديال الماء بارد والماء سخون. كنكونوا نشعلوها من هنايا، راه كيكون ال marche arrêt، كنديروا ال programme ديال شنو بغينا. غير حاجة وحده عاوتاني، بالنسبة بحال كنقولوا هذه فيها دابا فيها تسعة les programmes. الا كنشوفوا البوله ديالها كت incliner، الا كانت كت incliner كيكون ال programme اللي على اليمين هو اللي شغال. الا كانت بحال هكا، نشوفوا عاوتاني التجربة ديالها، ملي كتكون هكا كتكون ال programme ديالها البوله شاعله fixe، راه كيكون ال programme اللي على اليسار هو اللي خدام. وكنشوفوا ال programme اللي بغينا، من بعد كنتقلوا عاوتاني على حساب ال bouton الثاني، كيعطينا على حساب الماء كيفاش بغيتي تصبني الحوايج، واش بغيتيه chaud سخون، بغيتيه بارد، ولا بغيتيهم بجوج. هنا كنتقلوا عاوتاني على حساب ال programme ديال الصابون، كيفاش بغيتيها تكون، واش بغيتيها تشلل، بغيتيها تنشف وتعصر، ولا بغيتيها غير بوحدها. هنا كنشوفوا عاوتاني ال programme اللي بغينا كنوركوه. عندك البوطونه ديال l'ensemble، هذه كتحكمي في التوقيت ديال كل واحد فيهم، لا بالنسبة للتشلال، لا بالنسبة للتنشاف، لا بالنسبة للعصير. هكا كتكون ال machine à laver ديال table top، نفس ال système عندهم، نفس ال programme، حتى حاجة ما معقده. ولا كان شي تساؤل ولا شي حاجه، دوزوا عندنا النمرة ديال الواتساب.